المهم السلام عليكم. هذا الفيديو بور لي ستوديون ديال بروبخات. انا نبدا دغيا ما نطولش عليكم. المهم اول حاجه هي غنعرفوا ديفينيسيون د لا موني، يعني اي حاجه ملي كنسمعوا ليكونومي مونيتير خصنا اول حاجه نكونوا عارفين لا ديفينيسيون د لا موني، لي فورم د لا موني، كيفاش تكريات لا موني ايتترا، بزاف د الحوايج. المهم اول حاجه خصنا نعرفوا لا ديفينيسيون د لا موني. شنو هي لا موني؟ La monnaie, c'est un instrument économique qui est utilisé comme un moyen de paiement. الفلوس هما اي حاجه كنستعملوها باش comme un moyen de paiement، comme يعني كوسيله باش اننا pour acheter des biens ou des services. هذه مفهومه. Donc elle a trois fonctions principales. Unité de compte, elle sert à évaluer les biens et les services dans une économie, c'est-à-dire la valeur d'un bien exprimée en monnaie et le prix de ce bien, c'est-à-dire le prix est une représentation monétaire de la valeur de bien. مثلا عندنا واحد دو بيان، واحد كيدير دو بيان اكس y، واحد كيدير 10000 درهم، واحد كيدير 20000 درهم. دونك باش غادي نعرفوا حنا شكون لي الفالور ديالو كبيره يعني بالبري. دونك البري est la représentation monétaire de la valeur de bien. هذه مفهومه، جيسبر كو تكون مفهومه. عندنا la réserve de valeur. La monnaie est un moyen de transfert de pouvoir d'achat du présent au futur. Le principe d'épargne، هنا كنهضروا على البرانسيپ d'épargne. مثلا انا باغا نشري واحد الفواتور كدير 20 مليون، ولكن انا دابا ما عنديش 20 مليون باش انني نشريها، ما عنديش في البوفوار داشا ديالي. دونك شنو غادي ندير؟ غادي شاك موا ولا مهم على حساب كنبقى نجمع، كنخلي واحد ليبارن، يعني واحد البارتي من الفلوس ديالي باش نجمعهم، باش من بعد ملي توصل واحد الوقيته تكون عندي انا هذيك 20 مليون باش نقدر نشري هذيك الفواتور. هذا كوم اكزامبل. عندنا intermédiaire des échanges. La monnaie est une qu'on utilise pour acheter biens et services. يعني intermédiaire des échanges راه باينه، وهذا هو لو رول برينسيبال ديال لا موني. حاجه اخرى، la deuxième fonction اللي هي la réserve de valeur est annulée. في لو كا فاش كيكون عندنا لانفلاسيون. كيسكو لانفلاسيون؟ شنو هو لانفلاسيون؟ هو لوغمونطاسيون دي بري. ملي كيكون عندنا لانفلاسيون، لوغمونطاسيون دي بري كومون. انا غنقول لكم مثلا كما قلت لكم، نرجعوا للمثال ديال الفواتور اللي كدير 20 مليون. انا بقيت كنجمع 20 مليون، في واحد الوقيته فاش انا بغيت نشري ديك الفواتور ما بقاتش كدير 20 مليون، بقات كدير 30 مليون. دونك شنو البوفوار داشا ديمينوي ليا انايا، البري طلع، دونك البوفوار داشا ديمينوي، انا ما نقدرش نشري ديك الفواتور. يعني هذا هو كتانولا. وكان في واحد الكيسيون في ليكزام ديال بروف بخات قال لك pourquoi la monnaie n'est-elle pas la meilleure réserve de valeur à cause de l'inflation. ملي كيكون عندنا لانفلاسيون، لو بوفوار داشا كيديمينويا، دونك انا ما كنقدرش نشري هذيك البيان اللي انا كنت باغا وكنت كندير له ليبارن، يعني كنت كنجمع باش انا ناخذه. المهم هادشي اللي كاين بالنسبه لي فورم د لا موني. انا نديرو في الفيديو الجاي.